نبدي بال foundation. هذا من كلينكس، صناعة يابانية، يجنن، تقييمي إله 10 من 10. هو همينه foundation وهمينه concealer بنفس الوقت. أما هذا كريم أساس فلوديرم، انطي نسبة أو درجة 8 من 10. هنا عندنا برجواز اللي أموت عليه، هذا يناسب البشرة المختلطة وأكو الجافة وأكو الدهنية، فأنطي 10 من 10، كلش المفضل عندي. أما هاي فإضاءة من ماكس فاكتور، أنطيها نسبة 7 من 10، لأن أنا ما أحب الإضاءة اللي تكون سائلة وهيجي حبيت أجربها. هنا أنا عندي ال concealer من الأحسن. بنات، هذا ميبيلين، ما أنصح أي وحدة تشتري من عنده، للأسف وراها ينقلب أزرق هيجي، ما حلو أبد، صفر صفر. أما فيتمي فهذا دمار، كلش أحبه، أنطيه 10 من 10، وسعره همينه ب10,000 دينار بس. هسه نجي لأنواع ال powder وشنو الزين عندي. هنا توب فيس، هذا رهيب، تغطيته full، 10 من 10. أما هذه البودرة من ار جي، أنطيها نسبة 6 من 10، لأنه يعني مو تغطية كاملة. أما هذه البودرة فهي بودرة حرة من فلورمار، كلش زينة، أنطيها 10. هسه نبدي ب palette العيون. أول شي عندي palette ظلال عيون، هو Hate is Own من تكنيك، كلش زين وأنطيه 10 من 10، ألوانه خيالية. أما هذا عندي من هدى بيوتي، بس copy درجة أولى. هم أنا كلش حبيت ألوانه، ومثل ما شفتوا طايرات، هذول الألوان اللي كلش أنا حبيتهم. أما هذا ال palette من أنستازيا همينة خرافي، ألوانه كلش واضحة، وأني دائما استخدم مثل ما تشوفون البنيات أكثر شي. همينة أنطيه 10 من 10. وهذا هم من هدى بيوتي، ألوانه لا بأس بها، أنطيه 8 من 10. هذا من فورايفر، تقريبا سعره 15,000، ألوانه زينة وواضحة، الحلو حتى بدون concealer، فأنطيه 8 من 10. أما هذا من شيمر، صراحة ألوانه over وما حبيته، فأنطيه 3 من 10 وبس. هسه نبدي بالروج، بما انه اني اكثر الواني بيجية واحبها. Okay، هسه نبدي بالبلشر، هو من ضمن الروج اني حاطته. هذا wow، هاي سائلة وهذا اللي يكون powder، فألوانهم مشمشي وبيجيات، هيجي أحبن. هنا أنا عندي أكثر شي أني استخدم golden rose. هنا كل واحدة ورقمها بنات، هذه عندي 114 وعندي 107 وعندي 104، فأكثر لون حبيته 107، متت عليه، وبصراحة دورت ما دا ألقاه. هنا أنا عندي هذا الروج، للأسف هي بيها منفخ وأني ما أدري بيها، فكلش تحرق. هنا حمرة نور الستار، أنطيها نسبة أو درجة أو تقييم 6 من 10. و يعني أما هذولا يعني حمر عادية. أني صراحة أكثر شي أستخدم اللي يكون سائل. شوف الألوان بنات، كله بيجي، هيجي شي غوامق. هاي ما أحط منها بنات، عايفتها هيجي، اشتريتها كم مرة، سويت بيها جلسة تصوير وهيجي، يعني للمنتجات تصوير. وهاي أبد ما حبيتها. هذا ال tint يموت، أخذته ب18,000 بس فلوسه بيه، كلش حلو وريحته فراولة. هنا عندي مرطبات الشفة. هذا أخذته من الصيدلية، تقدرون تبحثون عنه وتشترون من الصيدلية. وهذا أخذته من مينيسو العفو. وهذا gloss عادي. اكو منتجات ما اقول يعني انه ماركة فلان او علان، لانه موجودات بكل مكان وعادي تشترونها او تشترون غيرها. اما اللي قلت يعني اسمائهم، فاللي قلتهم اكو زينات واكو انطيت لهم تقييم. ناخذ استراحة بين الشوطين لأنه كلش تعبت وكنت أصور الساعة 1:00 بالليل. سويت أناناس شوية ترجع طاقتي وأكمل لكم تصوير، ورجعت وياكم بالمجموعة المسكارات. ويلا نبلش. طبعا هاي المسكارة الجديدة أني نهائيا ما مستخدمتها بعدني، بس أحسها زينة لأنه سعرها 19,000. هاي من أدسنت، همينة كلش زينة، أنطيها 10 من 10. وهاي أيضا من أسنس و همين أنطيها 10 من 10. ميبيلين أنطيها 10 من 10، والفرشة مالتها تخبل. هاي همينة من مجموعة الأدسنس، كلها زينة وأحبهن، بس ما عدا كم وحدة توقع رمش. أما هذا قلم الآيلاينر أكثر البنات عندهم من عنده لأنه عملي ويجر العين بسرعة و wow. أما هذه الكحل البيجي من كل زين. وهذه بنات مسكارة شفافة للحواجب، هيك أرفع حاجب بيهم. وأما هذا الثاني فهذا لمع أو يعني glitter. وهذا أخذته كحل، رحت أجربه 28,000، فما أدري زين أو لا لأنه بعدني ما مستخدمته. والبقية فهي أقلام كحلة وكلكم عندكم ما يحتاج. تعالوا نشوف هذول الأشياء اللي أنا ضامتهم وما مستخدمتهم أو مستخدمتهم عفتهم بهاي الكرتونة، يعني ما مقسمتهم ولا شي. نبدي هنا بالعطور. أنا مشترية قبل فترة مجموعة عطور كان عليهم عرض، ف ريحتهم طيبة وبسيطة. هذا عطر الشعر دمار نهاية العالم، انطيني 10 من 10. هاي ما أدري شنو، لقيتها بهدايا عادل من زمان وعرفتها هنا. هاي المراية نهائيا أنا ما محتاجتها، اشتريتها على مود هذا اللمع الهيجي يتحرك، وهاي أحب هاي السوالف. أما هاي فهاي الحقيبة اللي أحطها بالكنتور للاستخدام اليومي أو اللي أشياء اللي محتاجتهم. وهذا لاصق للعيون يعني تحديد الظل. وعندي هنا البيبانثين وكريم يد، وهذا powder الحواجب معدل بيه حواجبي على السريع. وهاي أيضا روج لونه ماروني همين كان زين، بيبانثين مرمم للجلد. وهنا هذه هاي جابه هنا المهم. وهاي اللي حتى نسيت اسمها، المهم ما مستخدمتها نهائيا. وهنا همين من كولدر روز. وبس انتهى الفيديو، bye bye.